بسم الله الرحمن الرحيم. هنشوف النهاردة ازاي نستخدم الصنفرة عن طريق استخدام الشنيور وحامل الشنيور اللي هو بيخليه كأنه متقاب. طبعا هو ضعيف، مش بيبقى في قوة المتقاب، لكن يعني بيبقى اهو يعني حاجة مبسطة لفكرة عمل المتقاب. بنجيب القاعدة بتاعة الشنيور والشنيور نفسه، وبنركب الحامل بتاع الشنيور ده. تركيبه سهل جدا، بيتركب في وقت بسيط، وكده بيبقى يستخدم زي المتقاب زي ما قلنا. هنركب عليه الشنيور في المكان، بنحط الشنيور في المكان المخصص، وبنربط المسمار ده كويس علشان يمسك كويس، علشان عملية الضغط ما يفكش ويطلع من المكان بتاعه. وبكده يبقى احنا عملنا يعني حولنا الشنيور لمتقاب. طبعا هو بيبقى ضعيف، طبعا مش في قوة المتقاب، لكن يعني ممكن يستخدم في حاجات بسيطة. بعد كده هنجيب قطعة خشب، مسمار 10 سنتي، هننشر قطعة الخشب وبعد ما ننشر قطعة الخشب هنركب فيها المسمار. طبعا بنعمل ضلعين بين الكورنرين عشان نحدد السنتر بتاع قطعة الخشب بتاعتنا. وبعد كده بنشغل الشنيور بالشكل ده، بندوس على مكان الضغطة بتاعته، وبعد كده بندوس على زرار البوش بوتن ده، لأن ده بيخليه يشتغل بشكل مستمر. لأن احنا طبعا هنبقى ماسكين بإيدينا المقبض بتاع الحامل بتاع الشنيور، مش هندوس على الزرار بتاع التشغيل. كده الشنيور شغال في شكل مستمر. هنخرم مكان المسمار اللي عايزين نربطه، وبعد كده بنربط المسمار العشرة سنتي، بنربطه كويس في قطعة الخشب بتاعتنا بس. وبكده وبنسيب جزء من المسمار بحيث الجزء ده يتحط في الشنيور. وهنيجي عند الكورنرات بتاعة قطعة الخشب بتاعتنا، وهناكل منها بحيث نحاول نوصل بقدر الإمكان إلى شكل اسطواني. طبعا احنا مش هنوصل لشكل الاسطوانة بشكل 100%، لكن نحاول نقربها أكبر قدر ممكن إلى الشكل الاسطواني. زي ما احنا شايفين كده، قدر الاستطاعة قدرنا نوصل أقرب شكل للاسطوانة. هنجيب الحامل بتاع الشنور بتاعنا ونحط عليه تقل عشان يثبته في الأرض، لأن هو طبعا قوة الشنيور بتخليه يتهز. وبعد ما ركبنا فيه آه، قطعة الخشب بتاعتنا، هنجيب الصنفرة وهنشتغل بيها بالشكل ده زي ما احنا شايفين، بحيث نوصل إلى الشكل الاسطواني المظبوط، بحيث نقدر نحط عليها قطعة الصنفرة في النهاية. هنصنفرها، هتاخد وقت شوية. بعد كده هنفكها إلى أن نصل إلى شكل الأسطوانة ده اللي احنا عايزين نلزق عليه الصنفرة بتاعتنا علشان نعمل اسطوانة للصنفرة. كده احنا خلصنا الاسطوانة. هنجيب مادة لاصقة وصنفرة وقطع الخشب بتاعتنا، وهنلزق عليها الصنفرة. بس الصنفرة مش هنلزقها بشكل منتظم كده، مش بالشكل ده. هنلزق الصنفرة مش هنحطها بالشكل ده ونلزق، لا، احنا لازم نحطها بالشكل اللي احنا شايفينه ده، بحيث لما الصنفرة الاسطوانية اللي احنا عاملينها دي تلف، قطعة الصنفرة اللي احنا لازقينها ما تفكش من على الاسطوانة الخشب. احنا نحطها لازم بالشكل ده، بحيث هتبقى اثبت في الحفاظ على الصنفرة من الخروج من الاسطوانة الخشب اللي احنا عاملينها لها. هنقص الصنفرة الزيادة بحيث لما اجي الزق ما يبقاش عندي صنفرة زيادة. هنا جايب كلة هنحطها على قطعة اسطوانة الخشب اللي عملناها. وطبعا الكلة لازم اسيبها شوية، ما ينفعش الزق عليها على طول، بنسيبها شوية. وبعد كده هنجيب الصنفرة بتاعتنا وهنلزقها على الاسطوانة الخشبية اللي احنا عملناها. طبعا زي ما قلنا مش بالشكل ده، ما ينفعش، هتفك على طول لما نيجي نشتغل بيها. لا، احنا نحطها بالشكل ده، نحط الصنفرة بالورب بالشكل ده زي ما احنا شايفين.
بعد كده نثبت الصنفرة بقفيزين بلاستيك أو 3 أو 4 على حسب طول الأسطوانة الخشبية اللي احنا عملناها اللي حطينا عليها الصنفرة، ونربطها كويس، أو بحتة فتلة ممكن نمشيها نربطها بحتة فتلة نلفها حواليها بالكامل. المهم بأي شكل نثبت الصنفرة في الأسطوانة الخشبية اللي احنا عملناها ونسيبها لغاية ما تنشف. بعد كده بنقص الصنفرة الزيادة ونظبطها ونسويها، وبكده يبقى فاضل بس ان احنا ننتظر ان هي تنشف ونقدر نستخدمها كصنفرة اسطوانية للقطع الخشب اللي بتحتاجها. بعد كده بسيبها لغاية ما تنشف. انا هنا هحطها قبل ما تنشف معلش. هنركبها في الشنيور اللي احنا مثبتينه على القاعدة الجاهزة اللي بنشتريها دي، وكده نقدر نشغلها ببساطة ونقدر نستخدمها في الأجزاء الدائرية الداخلية اللي مش هينفع نشتغل بيها إلا بالنوع الصنفرة الأسطوانية دي، لأن هو ده الصنفرة الوحيدة المناسبة اللي للأجزاء اللي احنا زي الجزء اللي احنا شايفينه ده مثلا. بس وكده تبقى جاهزة على الاستخدام.